مرحبا أعزائي المشاهدين. في البداية راح نقدم لكم عمل الكبة من الألف إلى الياء. كبة المصلاوية، الكبة العراقية، الكبة الكبيرة. وإذا أعجبكم الفيديو لا تنسونا بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وسبسكرايب ولايك. المقادير: كيلو من الجريش، كيلو من البرغل الناعم، كيلو من اللحم الأحمر، ملح ملعقة ونصف، ملعقة ونصف صودا بيكربونات الصوديوم، وماء بارد مثلج. هذه المواد التي نحتاجها للعجينة. نفرك العجين بهذا الشكل جيدا لكي يتجانس العجين اللحم ويا البرغل والجريش. وتكون هاي المرحلة الأولى التي لازم نكون دقيقين بها، على مود الجريش كله ياخذ اللحم ويتجانس ويا البرغل والجريش واللحم. وبعدين نضيف المي. بعد هاي الفترة نضيف المي ونضرم بالماكينة مرتين إلى أن يصير العجين طري. نشوفه طري، إذا يحتاج مي نضيف له مي ونخلي. طبعا انتوا تقدرون هاي الكمية تقللوها أو تكثروها، بس أنصح أنه تقسموا هاي الوجبة إلى 2 إلى 3 عجنات، على مود أول عجنة تلحقون أو تصغرون الكمية. بعدين هسه مثل ما تشوفون راح أخلي المي شوية شوية، أخلي المي إلى أن أشوف العجينة أوكي. أخلي تقريبا 1.5 إلى 2 مي يحتاج، وأكثر شيء نحط حسب اللحم وحسب العجين. أكو جريش وبرغل يحب مي هواية، خلي له مي أكثر، واللي ما يحب طبعا هيك بهاي الطريقة شوية شوية ونحس إنه العجينة صارت أوكي. ما أريدها تصير فد مرة لينة وما أريدها تصير فد مرة قوية، فتكون مناسبة. بعدين أضربها مرتين مثل ما قلت، مرتين بالماكينة، وبعدين أفتحها وراح تشوفون المرحلة الثانية شلون أفتح العجينة. وبهاي الأثناء راح أقول لكم حشوة، طريقة الحشوة. كيلوين لحم، يفضل اللحم يكون 20% دهن، وملح، فلفل أسود، بهارات الكبة مشكلة، وبصل. الكيلوين مال لحم ياخذ تقريبا 400 إلى نص كيلو بصل. طبعا البصل يكون حسب الرغبة، تريدون زيتون تقدرون. ثرموهم كلهم بالماكينة ثرمة واحدة، وتخبطوا العجينة الحشوة تخبطوها جيد على مود يتجانس الملح والبهارات وينطي طعم البهارات الطيبة. وبعدين نحشين، بعدين نفتح الكبة، وبعدين وراء الفتح نبدي نحشي الكبة. وهسه راح أشوف لكم شلون راح تتم عملية الحشو، الفتح والحشو بهذا الفيديو. صحيح يكون شوية مطول، ولكن أحسن تشوفون المراحل كلها على مود واحد يطبقها. إذا طبقت هاي المقادير بالضبط، وإذا اشتغلت نفس الشيء نفس اللي دا أشتغل أني، ما راح تنكسر ولا كوباية. وهذا طبعا يرجع لكم شلون تضربون بالماكينة، لأنه إذا تضرب الماكينة مفروض ما توقف إلى أن تخلص العجين على مرحلتين من الثرم، على مود يبقى العجين متماسك، لا يكون راخي، يكون قوي. وبعدين هسه راح أشوف لكم شلون أفتح عجينة نايلون. نحط وبعدين نفتح العجينة نايلون فوقها، بعدين نفتحها ونقصها بالقالب بهذا الشكل. وبعدين نصفط الفتحات، كل الفتحات أول شي أفتحهم وأخليهم واحد فوق الآخر إلى أن تخلص العجينة قدامي. وبعدين أقسم العجين الفتحات هذول اللي فتحتهم وخليتهم على صفحة، أقسمهم على 2 مرحلتين. المرحلة اللي فوق
النص الفوقاني نخليه للتطبيق، والنص التحتاني نخليه على جهة اليمين على مود نحشي بيه، لأنه يكون شوية ماسك نفسه أو ناشف شوية، يصير أنشف. فمن نحط الحشو يطلع من الصفحة الثانية وما تنكسر الكبة. وهاي الطريقة تكون أسهل للتطبيق، انه تخلي الفتحات من تفتح تقريبا فد كمية تحس انه نص العجينة خلصت، تاخذ الفتحات من قدامك تخليها على صفحة على مود شوية يضربها الهواء بين ما تنشف يمسك العجين نفسه. وبعدين ناخذ الحشو ونحشي. وهذا من الطريقة راح اشوف لكم اياها شلون راح نبدي نحشي. أعزائي المشاهدين، هسه نكمل معاكم هاي الطريقة، وما أريد أسرع الفيديو على مود تشوفون مرتين 3 4 هاي الطريقة. طبعا هذا الفيلم للي ما يعرف يسوي كبة، اللي يعرف ما يحتاج يتفرج. إذا يريد يتفرج ما بها أي اسمه، ودائما واحد يتعلم من الغير. هاي الطريقة سهلة وسريعة وحلوة كل شيء. انه هنا بلشت اني احشي الكبة واطبقها بهاي الشكل واحطها بالصينية. كل صينية 8 حسب الصينية مالتكم. اذا كبيرة تحطوا لها 10 كوبايات وتحطوها هناك على مكان بحيث العجينة ترتاح شوية وتنشف، ما تكون بعدها طرية على مود نقدر نسلقها. بهاي الأثناء أني أكون حاط الجدر على النار، حاط بيه مي وملح. وبعدين بعد هاي المرحلة راح أشوف لكم شوفوا شلون راح أسلق الكبة وكم وحدة. طبعا كل إنسان له طريقته الخاصة. أكو ناس تحط كوباية وجدر ما يكون عميق، يكون شوية. هذا الجدر مالتي ياخذ 15 لتر ماي، اكبر حجم هذا تقريبا 15 لو 20 متذكر، 15 لتر ماي. واخليه مي يفور، حط له ملح وشوية صودا، وبعدين اخذ النايلون وانزل. طبعا هذا يكون المي دا يفور، ما يصير يكون المي بارد. ننزل الكبة بالجدر وحدة وحدة وبحذر ونخليها. وبعدين أنا أحسب تقريبا 6 كوبايات بهذا الجدر، هاي الكمية المي، وأغطي الجدر إلى أن تصعد الكبة فوق. وأحرك المي شوية على كيف براس الشفشير على مود لا تلزق الكبة وحدة بالثانية، لأنه تعرفون طباخ مال الكهرباء مو مال غاز. حتى لو مال غاز الأفضل واحد أنه يفر الجدري المي بس خبطة شوية بس على مهل على خفة. شوفوا الواحد الكبة شلون طلعت، بس تستوي تطلع. هذا مفعول الصودا بيكربونات الصوديوم. هذا من نخليه يخلي الكبة تطلع من الجدر ما تبقى راكدة. ومن تشوفون انه استوت فد دقيقة تقوم يعني ورا ما تطوف، فالدقيقة دقيقة ونص لا تستوي هواية. بعدين على مود تقدرون تطبخوها مرة ثانية، تقدرون تسلقوها مرة ثانية، تقدرون تحموها بالفرن، تقدرون تقلوها من الصفحتين شوية زبت أو شوية زيت وتقلوها حسب الرغبة. هاي بعد ما تطلع من الفريزر أو إذا تريدون تاكلون هيك تكون حاضرة وجاهزة للأكل. هذا كل شيء عندي اليوم عن طريقة عمل الكبة من الألف والياء للياء. بعدين نخليها بالهواء على مود تنشف. إذا عجبكم الفيديو بلا أمرا سبسكرايب ولايك وشير على مود أكثر ناس تستفاد من هذا الفيديو. اللي ما يعرف طبعا شلون واللي تتكسر الكبة منها من يكون اللحم قليل تتكسر الكبة. اللحم الأحمر اللي بالعجين، إذا يكون اللحم الأحمر هواية آسف، يكون الكبة قوية وجامدة وواحد ما يخاف عليها.